السلام عليكم خاوتي، j'espère تكونوا بخير. خاوتي توحشتكم، والله العظيم خاوتي غير توحشتكم. ها يا سيدي خاوتي، اليوم راني فرحان تاني وزيد توحشتكم، راكم على بالكم. خاوتي فرحان منها وصلت ل 5000 مشترك اول مرة في حياتي خاوتي، الحمد لله، وهذا بفضل ربي، بفضل الله تعالى، السما باينه. بصح خاوتي اقسم لكم بالله العظيم فرحه واحد ما يتصور، هذيك شغل قد الفرحة تاع الباك. انا نضحك برك، الباك الفرحة تاعو خير. المهم خاوتي، في هذه القناة وصلت ل 5000 مشترك في فترة وجيزة، في أقل من 3 أشهر. سبحان الله خاوتي، أول مرة في تاريخ العلماء المسلمين خاوتي. المهم والحاجة اللي حيرتني خاوتي، كانت عندي la chaîne قديمة عام ونص وصلتها ل 450 مشترك برك، وهذه في أقل من 3 أشهر وصلتها ل 5000 مشترك. كيف ما تفرحش؟ قول لي برك كيف ما تفرحش؟ كون جيت في بلاصتي على بالك الدنيا ما تهزكش برك. المهم خاوتي، وشغل جيت نعطيكم السر باش تجيبوا المشتركين بزاف la chaîne تاعكم في فترة قصيره. السر خاوتي شغل الحاجة تافهه، واللي هو السر هو يعني واحد زوج ثلاثة. السر هو فيديوهات الشورت. كي تبقى تخدم فيديوهات الشورت، شوف اليوم الاول، انا اول فيديو حطيته هنا طلع لي 100 مشاهده، ومن بعد اللي بعدو 12. شغل اليوتيوب الفيديو الاول يطلع ومن بعد يهبط، يطلع ومن بعد يهبط. شت تكون يطيح لك ال moral في الفيديو الثالث ولا الرابع وتحبس اليوتيوب، السما طفرت فيه. بصح كون ما يطيح لكش ال moral، شغل كنت تبقى على استمرارية وتحط لي فيديو لاش حتى 10 مشاهدات، خمس مشاهدات، يجي الوقت وين راح يطلع لك فيديو. كنت تدخل la chaîne تاعي هادي تلقاو اكبر فيديو فيه مشاهدات بالك 43 الف مشاهده برك. شغل خاوتي في اليوتيوب كاينه حاجة اسمها خوارزمية اليوتيوب. خاوتي اليوتيوب لازمو استمرارية في العمل، كيفو كيف القرايه، كيف الخدمه، كيف اي حاجه. jamais شفت انا واحد ناجح في حياته السما وما يطبقش هذه خطوة الاستمراريه. ولا لازم اي واحد حاب ينجح في حاجه، projet ولا اي مجال، لازم الاستمرارية خاوتي، الاستمرارية خاوتي. لاحظت بلي اني كي قاعد نحكي معكم شغل الانسان واثق من نفسه وانا عندي غير 5000 مشترك. والله تقول ايه عندي 5000 مشترك ونفتخر بها. لا، انا كون جا عندي 500 مشترك نفتخر بها. في رايكم علاه؟ parce que تعبت خاوتي باش وصلت لهنا. هذا المنبر اللي راكم تشوفوني منه نتوما، راني تعب باش نقابلكم ومنه عندي 5000. المهم خاوتي، 5000 مشترك في اقل من 3 اشهر، خاوتي راني شغل فخور بها، وباذن الله راح نوصل 100,000 مشترك عاجلا ام اجلا. اسما راح نوصل 100,000 مشترك، نوصلوها خاوتي، ونجيب درع اليوتيوب ونحطو ونفتحو معاكم. الله خاوتي، الله خاوتي، لحظة محال افضل لحظة في العالم هي كي تفتح درع اليوتيوب. سبحان الله خاوتي. خاوتي دابا كنت فكرت هذاك الفيديو اللي درتو في la chaîne هذه في الاول، هذاك تاع كيفاه باد يا ربي، هي درع 100 مشترك. خاوتي نهار وصلت ل 100 مشترك، 100 مشترك، لا لا، هي 100 مشترك برك درت فيديو. سبحان الله خاوتي، 100 مشترك درت فيديو. 5000 مشترك خاوتي شغل فرحان، بصح حاب نوصل 100,000 مشترك باذن الله، باذن الله سما. المهم خاوتي، درك كلش راه يمشي à l'aise سما فيديوهات الشورت. بصح كاين حاجة برك اللي مقلقتني بزاف. سما انا الفيديو نحكم فيه فيديوهات طوال قصدي تاع القصص ومنها فيديو نحكم فيه 3 ايام. سبحان الله، ندخل الفيديو نلقاه 18 مشاهده. والله العظيم اخوتي بالك كاين واحد 25 مشاهده، واحد تلقى 11 مشاهده، I don't know خاوتي. خاوتي est-ce que انا ما نعرفش ندير، ما نعرفش نلقى القصص ولا هذه ما فهمتهاش خاوتي لحد الان، مانيش فاهم. ولا خاوتي بالك تطلق فيديوهات شورت تحديات، تحديات تجلبوا لي المشتركين، وكي نحط قصة ما كاينش يشتي القصص، سما تكرهوني، معليش. المهم خاوتي، اكمل المشروع الذي بدأته ولا تستسلم، ان الله معك. هذه هي المقولة تاعي خاوتي، وباذن الله وسيم تاع درك راح يولي فيديو جديد باذن الله تاع 50,000 مشترك، وزيد يدير لكم فيديو كيما هكا وكو تعرفوا خاوتي. الله ما على باليش قاعد نهضر. المهم خاوتي، تهلاو في رواحكم واحبكم، واذا لم تكونوا مشتركين في القناة اشتركوا في القناة وشغلوا زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. واعرف ان هذا الفيديو سوف يجلب لي 10 مشاهدات، انه الحظ. ويا الله خاوتي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.